السلام عليكم، حياكم الله حبايب القلب. طبعا اليوم شوفوا الهوسة، فلشنا البرج ورجعنا سويناه من جديد. كان السقف طايح يوم يوم مكان، حتى ذناتي انسدن. شوف الزعابيل، شوف الحمام ولا يخافن، عادي عادي. لقيت عين شنو؟ هذه الواجهة هنا كانت، هنا كان البرج، هسه تحولت هنا. ها ولك شو تريد؟ ها طبعا فتحت الخانات مال الافراخ وصار عليه اقتحام. طبعا هنا هذا الزاجل الجوعي، ام هون نايمة، وهذا الابو. يلا انزل كتلة، انزل. هاولك نايم قاعد، يبكي خطيه، يبكي. ولك عليه من تبكي، الدنيا ما تسوى. اوه شوف شلون شاق الجالي وطالع. اقول انا شلون طلع هذا؟ شوف الارانب ايش قاعد تنكل. لك شني؟ هسه لو واحد غيرهن كاسه جايب 15 20 كل شي ماكو. نشوف والله بلكي جايبات شي. ها ولك شنو حتى ماكلات هذا منه. بسم الله الرحمن الرحيم، كل شي ماكو، ما يجيب عندك. حتى العيش مال الفناجس خليته لهن ما جابن. كل شي ماكو. غير بيه الريحة. شي تاكلين؟ وبعدين جاي يسبحه. ذاك الصيادي مخلي فوق بيت اخوي. خليت زوج هنا، اريد ازاوجهن ولا يزاوجن، ما ادري بهن زاوجن ما ادري بعدهن. صار لهن اسبوع يمكن اقل، بس اعرف اذا الزوجة لا لا. روحي يمه روحي. لا والله بعدين قتلها والزوجة. ذني هم ذني بيضاء تخطيه. هذا شي نزل الزاجل ادرجه على فراخه. تعال ارجع بعد ما ابي حيل اشتاق. وين راح؟ وين راح؟ وين راح؟ لا كلوتي. يلا يلا على التصوير الجاي راح تشوفون الفرق بين هسه وبعدين. شوف هسه لو مصور من البداية، هاي كانت كلها زبايل، هاي كلها خشب، كله ذبيناه فوق. شوف من جوا صايرة هوسة. شوف هاي كلها راح نسويها، بس ما ادري شنو راح نخلي بيها، ما ادري. سيجن يصعدن. تعي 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 تعي. شلون يجن؟ هاي المستشفى. هذا الزاجل شلون حلو. تعال تعال تعال. طبعا هاي من بعد ما نظفنا شوية السطح تنظف. هاي الحمام طايرات، واحد حط فوق الشركة. ذاك طير غريب ذاك راح قبل. شلون تنظف هسه؟ بعد شوي شوي راح ارتب السطح، اسوي خبل. هذا كله راح اسوي قفاص، راح ارتب هذا الجالي عليه. شايف شلون ياكلون هناك؟ ياكلون ملوحة. هذا السطح كان كله مغطينه يعني على مود المطر لين يخر علينا، مغطينه بهذا الشادر. هذا القفص راح اسوي الباب ماله من هناك ذاك الصغير. والله شلون صار هسه؟ هاي حاطين عليه الحمام. هذا المطاط هم راح اطوله، راح اجيبه منه لهنا. وهذا القفص ما ادري، هذا شفت اخلي بيه حمام نكب غريبات اخلي بيه. كان فوق هنا، كان هنا البرج، ما ادري شوف وين اخليه. لو اخليه فوق هذا البرج لو هنا اخليه من هنا لهنا. شوف وين يوصل والله. خلي اطير لكم. اكو بيهن ما يحطن فوق يخافن. هاي جديدة، هاي الزاجل. شوف هاي الزاجل، هاي طوني اياها وانا حسبالي كبيرة، قلت خاف اطيرها وتروح. اللي انطاني اياها قال لي لا فريخة كضيتها انا، كبرت عندي وما طايرة. طيتها جناحات وقلت لها يلا هسه نزل. بس طبعا بعد ما اقدر اطير هني، صعدت هاي خاف تطير هي نزل. هذا اخوي طير. اسمع صوت الدراجة. ذاك الاثنين، ذاك قوة شفته، الشمس بعيني. ما ادري شو مسوي فيه. شو تريد؟ شو ازربي؟ قاعد طيح. طيله طيله، ذب علي. انزرف انزرف. زايد هذا زايد. عاشت ايدك. صدق بالقطار قلما. صدق ما خدم مال البيت. راح تنزل هاي بالقناة. نشرت فيديو. نوري بالله سد الباب نوري. عاشت ايدك. عاشت ايدك. حلو. شو الحسوني؟ كريم ساعة. جيب لي شنو هاي؟ اجي اجي عبينو ودينو وصينو عبد الله والله وصورني. جاي تاكل شكر. لا طق راسك. هذا بروسلي هول ما شاء الله. سوي تمارين تمارين. لا تقول شركة مضروب. والله غلط. لا اساسا بس ضروبي. هاي شركة اسمها شركة العرايس. جيبي. شنو صغير؟ إي عادي نكمله نكمله نكمله. ها؟ طلع عليه بعد شوي. نشرت بالتيك توك واكو واحد قال لي حمامك بيهن التهاب، وطلعان صدق. بس اعطيتن مال جساس، اعطيتن قطرات، والمفاجأة الكبرى واخيرا خلص. واخيرا خلص القفاص. طلعت الطيور مستغربات هسه، نص طبن جو ونص بعدهن. شوف هاي قاعد يجي هنا القفص القديم، هذا قفصهم القديم. كيف يظل بيه. ما يرضون يطبون جوا. هذا طير غريب. ياك راح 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 راح. هات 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 هات. جي يصفروا للجيران. راح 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 قبل قبل. خافوا يطبون جو. هاوي لك. هذا والله حلو الطير هذا، حط علينا طير غريب وانا ما ادري به هذا التار. ما حط هذا هو هسه حط، ابي صفق له. هاي ليش عاد؟ حط عند اخوي. ذاك احمر طلع قبل، ذاك راح. شوف الشباب جاب هذا الترتيب هسه بدون لا دقيته بسمار ولا شي. شوف القوة. شنو الدقلة؟ الدقلة خشبة هنا باع، دقها له من هنا تطلع من هناك وتخليها على الحائط. هاي يقعد قاعد اسطوري. هاي كلها مسوي لهن، حتى هذا هاي كلها مسوي لهن. بيهن كم واحد حتى يعني خشبة وبسمار دقيتهن حتى تصير اقوى بعد. هسه راح اسوي وحدة وراويكم اياها شلون راح اسويها. هي ما يحتاج خشبة وتندق هنا. يلا ايش توقف وتندق هنا، يعني تندق مخالفة لهذن بسمارين. انتهى الموضوع. خلي اسوي ذيك هاي تولد بعدين اسويها. هاي احسن. هاي بيها 6 مش قد، ليش بيها 4؟ هاي حتى بسامير بيها. بس اطلع هنا. هاي بدت حملة التنظيف. يلا عبود يلا، كفو كفو من شواربك الدسمة، كفو والله شواربك طلعات والله طلعات. وانت طلعات لو لا؟ يلا ما بغى شيء. الشباب راح اسوي لهن هذني هسه ياكلون عليهن. هاي وحده وهاي وحده وهاي وحده، هاي سويتها وهاي وهاي وهاي. هسه راح اكمل القلوب، بعدني ما مكمله. نص ما قبلن يطبن.